بيه، بس معايا برضو على التليفون الإعلامية ريهام نعمان. أهلا يا أستاذة ريهام. مساء الخير يا استاذ اسامه، ازي حضرتك؟ أهلا وبحيي وسهلا. الاستاذ علي. أهلا وسهلا، اتفضلي يا فندم. استاذ علي، انا حضرتك اتكلمت في سيناريوهين للتعامل مع حماس. السيناريو الاول بخصوص اما ان يتم احتواء حماس سياسيا، واما ان يتم التعامل معها كعدو. انا مش عايزه اقول كلام صادم، بس هو لو اتعمل استفتاء انا متاكده ان الشعب المصري او معظم الشعب المصري هيعيد اللي انا هقوله دلوقتي لحضرتك ده. نمره واحد، استحاله انك تحتوي حماس سياسيا، والتجربه عندنا احنا في مصر قبل ما تكون بره. احنا حاولنا نحتوي الاخوان سياسيا هنا لما جم على راس الحكم، تمام. ما لم كانش عادوا كل الدوله وكل مؤسسات الدوله وبهدلوا مصر زي ما كلنا عارفين، ولحد دلوقتي بيبهدلوا في مصر. حماس يا استاذ علي ما هي الا فصيل اخواني، السمع والطاعه، تمام. دلوقتي اذا كانت بتأتمر باوامر قطر ولا باوامر تركيا، تمام، ولسه حضرتك قايل كيفيه صناعه وصياغه حركه حماس ان هي اتعملت في اروقه جهاز الموساد الاسرائيلي، فازاي انا هقدر اثق في هذا الكيان ده لو اتعاملت معاه سياسيا؟ يجب يا استاذ علي ارجوك التعامل مع عز الدين القسام كفصيل ارهابي. انا مع جدا ان مصر تقدم ادلتها لمجلس الامن، وان مصر تحاول تاخد موافقه مجلس الامن على دك عز الدين القسام وجيش الاسلام وكل الجماعات المتطرفه في غزه. معلش، انا اسرائيل مش احسن مني. اسرائيل لما بتحب تضرب حماس عشان صاروخ ما يسواش مليم، ما بتاخدش اذن من مجلس الامن، ولا بتقول لاي دوله انا هضرب اسرائيل. اسرائيل بتدخل طيب. تدك وتمشي.